Bonjour tout le monde et j'espère que vous allez bien. Alors, aujourd'hui, on va traiter dans ce vidéo le deuxième axe qui est nommé les types des variables. Mais avant de commencer notre explication, on va faire ensemble une petite rappel sur ce qu'on avait dans le vidéo précédent. Alors, on a vu le syntaxe d'algorithme اللي كيتقسم ثلاثة لي بارتي اساسية خصكم تعقلوا عليها هما لونتيت. عندنا لونتيت هنا هاد لا بارتي سميتها لونتيت، هنا هاد لا بارتي سميتها ديكلاراسيون، وهادي من الديبي لا فان سميتها لو كور ديال l'algorithme. Alors في لونتيت كنديروا l'algorithme. Devant l'algorithme on écrit le nom d'algorithme. Déclaration اللي غنشرحوها مزيان puisque كاينين des types خصنا نعرفهم. Alors في déclaration كنديروا variable, l'identification et l'identification des types. On a déjà vu ça. Le cours de l'algorithme كنديروا le début, des instructions d'écrire, lire ou la fin. D'accord? Alors ça, c'est le premier axe. D'abord, on va passer au deuxième axe. مهم عندنا type des variables كاينين خمسة les types des variables. كاين l'entier, le réel, caractère, chaîne de caractère, logique ولا البوليان. يعني عنده جوج سميات، اما كنقولوا ليه اللوجيك اولا كنقولوا له البوليان. هادو لي تيب اللي كنديروهم قبالة هداك الرمز اولا هداك الفاريابل، يعني كنديكلاريو داك الفاريابل اللي كنكونوا اصلا غنتريطيو في لو كور ديال l'algorithme، خصو يديكلارا قبل. الوغ نعاود، عندنا اونتيي، عندنا الغيال، كاركتير، شين دو كاركتير، لوجيك ولا البوليان. داكور؟ ودابا غنعرفوا كل تيب بوحدو، يعني كل تيب غنعطيو عليه اكزامبل باش نفهموه، يعني شنو هما لي زونتي، الغيال، الكاركتير، شين دو كاركتير ولوجيك والبوليان. الوغ فوالا لي زيكزامبل. عندنا اول اكزامبل هو اللي كيخص تيب الاول اللي هو اونتي. شنو هما لي زونتي؟ لي زونتي هما الاعداد الصحيحه الطبيعيه الموجبه والسالبه. اتونسيون، الموجبه والسالبه. عندنا ليزومبل، عندنا ناقص 8 ناقص 6 1 2 3، يعني موجبين، عدد موجبه وعدد سالب. الغيال دابا نفهم لونتي عادي، راه شي حاجه فاسيل. الغيال هما يعني كلشي كيكونتيان توس. باردون، واحد الغومارك قبل ما ندوز الغيال. لي زونتي هما لونسومبل زد، ماشي لونسومبل ان. اتونسيون les entiers هما l'ensemble Z. الغيال قلنا كي contient tous الأعداد الصحيحة الطبيعية، الأعداد اللي فيها الفاصلة. باغ اكزومبل ها ليكزومبل اللي عندنا 3,4. الأعداد اللي فيها الغاسين توس. عندنا troisième type هو الكاركتير. شنو هما لي كاركتير؟ هما الحروف نيشان من ا حتى زد، هادو هما لي كاركتير. عندنا ا بي سي دي حتى زد. داكوغ؟ شين دو كاركتير يعني كيكون كلمات، يعني دوك الحروف راه كنكونوا كلمات، عارفين هادشي. عندنا باغ اكزومبل نهيلة كور غيال نيت راها شين دو كاركتير. فهمتوا؟ Le cinquième type des variables هو هو اللوجيك، اولا كنقولوا لي سميه اخرى البوليان. راه سي لا ميم شوز، تلقاو اللوجيك البوليان سي لا ميم شوز، كيكون بفغي وفو. يعني في لو كور ديال l'algorithme كنكونوا خدامين بفغي وفو. خاص ما نخدموا بفغي وفو في لو كور ديال l'algorithme تنكونوا ديجا ديكلاريناهم في لي فاريابل ضروري.
يكونوا ديكلارين في الفاريابل. alors toujours les variables qui déclarent après l'algorithme في la partie ديال déclaration كنكتبوا هذاك الفاريابل اللي عندنا. مثلا عندنا فري فو اللي غنتريتيوها في لو كور ديال الالغوريثم. كنجيو هنا كنكتبوا فري فو دو بوين تيب ديالها يا اما لوجيك ولا بولين، يعني كنكتبوا وحده فيهم ماشي بجوج، اي وحده. الوغ واحد الغومارك غتقولوها لي، انا عارفاكم غتفكروا فيها 100%. تقول لي ار و اس سون دي كاركتير، كيفاش ديكلاريتيهم على انهم غيال؟ الوغ انا غنشرح لكم مزيان كيفاش ان هادو انهم حنا عارفينهم دي زالفابي باردون في لا لونغ فرونسيز، ولكن مالغري سا ديكلاريناهم على انهم غيال. غتقولي راه هذا الحماق هذا وي راه انت قلتي لنا يلا قلتي لنا راه الحروف كيديكلاراو دي كاركتير، يعني كنديروا التيب ديالهم كاركتير ا بي سي دي كنديروا قبالة كاركتير، ولكن في ليكزامبل بريزيدون ديكلاريناهم على شكل غيال. فهمت انا نشرح لكم كيفاش، ولكن شوفوا مزيان فكروا مزيان. دابا هادو اصلا الطبيعه ديالهم دي نومبر الاصل ديالهم راه نومبر، ولكن حنا عطيناهم سامبول. فهمتوا؟ دابا هاتو خدموا معايا ليماجيناسيون. داكور؟ دابا حنا عندنا واحد لاكاز ميموار. داكور؟ عندنا واحد لاكاز واحد لاكاز ميموار دايره على شكل مربع. اين فوا كنكتبوا هذا الميساج اكرير دوني ان غايون دو ديسك وكيعطينا الغايون، يعني كيعطيه لينا على شكل رقم، ولكن حنا ما بغيناش داك الرقم يعرفوا كل شيء. شنو كنديروا؟ كنعطيو هذاك الرقم رمز، ولكن في لاكاز ميموار يعني في هذا المربع كيتخبى رقم. مثلا كتبت ليه دوني ان غايون دو ديسك وعطاني 4. غنجي انا في لاكاز ميموار في هذا المربع غنخبي 4، ولكن الناس غنبين لهم انه غير ار، ولكن في الداخل ديال البروغرام راه مخبي ان نومبر. داكور؟ والسيرفاس راه ملي غنضربو في بي اي غتعطينا اللي هي اصلا فيها فيرغول بحال هادي. ها ليكزامبل هي بي اي، ولكن شنو راه بي اي راه كاركتير، عارفين كلنا متفقين انه كاركتير، مي راه هاد الكاركتير ايغالا اون فالور كي غيال. دونك هاد التيب ديال بي اي راه غيال، ما كنقولوش عليه كاركتير. داكور؟ دونك داكشي علاش قلنا الار و اس دي غيال. قلت لكم اس راه سيغ سيغتان غتخرج بالفاصله حتى بي اي فيها الفيرغول، دونك داكشي علاش قلنا دي غيال. مفهوم؟ الوغ اون بريف في هذا الفيديو عرفنا ثاني اكس هو تيب دي فاريابل اللي كاينين 5 لي تيب، عقلوا عليهم راه ساهلين. لي زونتيي، الغيال، كاركتير، شين دو كاركتير، لوجيك ولا البوليان. صافي. وهاد هاد لي زيكزامبل لخصوا لينا معنى ديال كل واحد، المعنى ديال لي زونتيي، المعنى ديال الغيال، المعنى ديال الكاركتير، شين دو كاركتير، لوجيك. يعني فين ما نبغيو نخدمو بشي فاريابل في لو كور ديال الالغوريثم راه ضروري ديكلاريوهم في لا بارتي ديال ديال ديكلاراسيون. ضروري ما بحال كتقول بروغرام غيخرج غلط غيقول لك ايرور. مفهوم؟ شوفوا باش نعرفوا مزيان علاش خصنا نديكلاريو لي فاريابل اللي غنتريطيو لا في لو كور ديال الالغوريثم. غنخدموا دابا تاني ليماجيناسيون هي الحل الوحيد. تخيلوا معايا دابا حنا اش قلنا قبيله؟ قلنا ان الديكلاراسيون كتخلينا ان اكرير دوني ان غايون دو ديسك، وملي كيعطيك الغايون كيعطيه لك على شكل نور سيغ سيغتان، يعطيه لك على شكل نور، ولكن حنا
ما كنكتبوش ما كنقراوش على شكل نومبر، حيت هنايا ليغ ار، ولكن هاد لو نومبر راه مخبي في لاكاز ميموار فواحد المربع مخبي على شكل نومبر، شكل 5 6 جون سي با، حنا ما عارفينش. مفهوم؟ دابا تخيلوا معايا، تخيلوا ما ديكلاريناش ار، هنا ما كتبناش ار وما كتبناش حدا ار غيال، ما كتبناهاش كاع، وجيت هنا كتبت واحد الميساج قلت ليه دوني ان غايون دو ديسك، ياك عطاني هو هذاك الغايون، ياك انا كتبت ار، ولكن انا ما تخبع والو في لاكاز ميموار. علاش تقول لي ما تخبع والو؟ قلت لكم انه كيتعطى ان نومبر، ولكن انا كنلقاه على شكل حرف باش ما نبينوش هذاك النومبر، كلشي كنخبعو في لاكاز ميموار، ولكن راه ما ديكلاريتوش، فهاد الديكلاراسيون دارت لي مشكل. عرفتوا شنو الغومارك؟ هو انه باش يتصيب هاد المربع، يعني باش بحال واحد البلاصه كتوجدها باش تحط فيها واحد النومبر، مفهوم؟ يعني ديك البلاصه لما ديكلاريتيش هنا راه غتحط ار في واحد البلاصه، راه من لاكاز ميموار ما غتصايبش لك بلايصه لهذيك، ما غديرهاش، فهمتي؟ بحال هنا نيت ورقه بيضاء سيغ ورقه بيضاء، يعني ما كاينش واحد المربع غتخبى فيه ار على شكل نومبر، وهنا غيطلع لينا السيستم ايرور، واش حنا الغايون عنده فالور وهنا تعطات ار، ياك متفقين، وهنا ما ديكلاراش، دونك راه ما وجدش واحد المربع سميتو كاز ميموار غيتخبى فيه واحد الغايون اللي هو غيال، غيتخبى فيه واحد النومبر. داكشي علاش قلت لكم ان الديكلاراسيون ديال لي فاريابل اللي غتخدموا فيهم في لو كور ديال الالغوريثم مهمه بزاف، حيتاش هنا كي ملي ديكلاريت ار مشات للميموار، وجدات لي واحد البلايصه، دات لي واحد المربع بلايصه سماتها ار غيال، يعني واحد ار غيتستوكا هنا على شكل غيال، على شكل نومبر عنده فالور، ولكن حنا في ليكرون ما غنبينوش داك الفالور، غنكتبوا ار خليوها كيلكم، مفهوم؟ باش لا تبدلات هذيك الار ما يبقاش عندنا هاد البروغرام اللي صيبنا يعني غير على واحد الديسك بوحدو، مفهوم؟ يعني هاد البروغرام يولي صالح نابليكيوه على اي ديسك كما كان، سواء كان داك الديسك كبير ولا داك الديسك صغير، على حساب الغاية. داكشي علاش ديكلارينا ار، حيتاش دون لاكاز ميموار راه ماشي صافي خبينا داك الرقم في لاكاز ميموار صافي راه غيبقى فيكس غيلصق تما، نو راه غنقدروا نشونجيو، مفهوم؟ يعني هنا باغ اكزومبل خبينا 3، تغير هذاك قلنا صايبنا بروغرام اخر ودرنا اولا في الميم بروغرام دوني ان غايون دو ديسك وعطانا 7، ياك وهنا ديجا مخبين في لاكاز ميموار 3، غادي اوتوماتيكمون غتغير ل7 اوتوماتيك، ولكن بشرط هو ان يكون ديكلارا داك الفاريابل. ديما تفكروا هذه، ما عمركم ما تنساو الديكلاراسيون، حيتاش غيطلع ايرور، حيتاش اكبر غلط هو هذا، تخدم شي فاريابل الفغي وفو ما تخدم بهم حتى ديكلاريهم هنا، حيت هما بحال كيترسم واحد المربع، ملي كيديكلاري هنا ار كيجي كيترسم هنا واحد المربع موجد انه يستوكي واحد نومبر غيال. داكشي علاش كنكتبوا هذاك الميساج ديال دوني ان غيال دو ديسك، اون فوا كنكتب داك الميساج، اون فوا تصيفط ليا الريبونس كتكون على شكل ليغ، صافي كيجي كيستوكا فغي فو. هنا نكتبوا بوليان، هنا نكتبوا شي حاجه اللي تكون لوجيك، يعني هاد فغي فو كدار غير فاش كنخدموا باللوجيك، يعني كتكون شي حاجه اصلا كتحتمل انها تكون فغي ولا تكون فو، صافي اي فوا غنكتب الميساج غنقرا، يعني الميساج كنصيفطو باكريغ، كنستقبل الميساج بليغ،
كتستوكا هنايا في لاكاز ميموار واحد على حساب نومبر كاركتير على حساب الديكلاراسيون. انا كنديكلاري النوع ديالو باش في ستوكاج غيكون واحد الكادر عنده سميه، واحد كادر هكا اطار باغ اكزومبل يكون عنده سميه في لاكاز ميموار. صافي انا فهمتكم، حاولت نوقف على هاد البوين بزاف. تقدر تكون دابا جاكم كنعاود نهضر هكذا، ولكن راه مهمه، راه حيت انا كنت كنكومي دي زيغور في هاد لي فاريابل، حيت بعض المرات كنخدم فاريابل وما كنديكلاريش وكنسول راسي علاش مهمه بزاف هاد الديكلاراسيون. شنو غيطرا اللي نسيتو؟ راه غير غنكتبونا، ولكن دابا شرحت لكم اشنو تيوقع. دابا مستحيل تنسى الفاريابل وما ديكلاريش. Alors au revoir, je vous souhaite bonne chance وما تنساوش عافاكم تابوناو في لاشين باش يوصلوكم الفيديوهات s'il te plaît.